إذا تريد تنجح من الصف الرابع علمي وتحصل على المعدل العالي بكل سهولة، ادخل إلى تليجرام وانضم إلى قناة حمزة عباس وقناة أستاذ رابع علمي. طبعا المعرفات موجودة أمامك، وأيضا روابط القنوات موجودة أسفل الفيديو بالوصف وأيضا بالتعليق المثبت. هاي القنوات تحتوي على كل شيء جديد راح يفيدك. وأكيد لا ننسى بوت حقيبة طلاب الرابع علمي. هذا البوت يحتوي على كل شيء تحتاج حرفيا، من كتب، ملخصات، أسئلة، شروحات وغيرها من الأمور المهمة، وكل هاي الأشياء تتقدم بشكل مجاني داخل البوت. هذا البوت تقدر تعتمد عليه، راح يفيدك بدراستك وامتحاناتك. أيضا المعرف موجود أمامك والرابط موجود أسفل الفيديو بالوصف. كل الأشياء اللي دا نقدمها هي بشكل مجاني، لذلك انضموا واستفادوا.